يلا. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم اليوم vlog جديد، توزيع شداد، توزيع تمن ومرق وقيمه. وسد like الفريمة. و subscribe. يلا ندير. اليوم ويانا الرابر شو اسمه؟ بحر. بحر يبي ضغوط، مو؟ يمكن ما ضغط ضغط. ضغط ضغط. ضغط. تمام؟ راح نسوي reaction عليه. على قناة مالتي. وان شاء ان شاء الله الله. الحياة تخفف علينا الضغط. معلومة. وتخفف علينا همين. يلا يلا دير. وان شاء الله تشوف بحر يوما ما. كبير وقتي. ندم سقف الوهم من مطر واقعنا. اديله. تغطينا بكذبنا جوا الأنقاض، خذيناه بضحك والخوف كاتلنا وحسبنا نعيش انتاني. فيديو. الإنقاذ غافلنا الانتهاء بصحوة الموت، مشيع بيومي واصبح على الباقي. انفجر عداد عمري وهدم التاريخ، شظايا الصبر لي هسر دماغي. شقاقي شقاقي. عجبكم ال cadence؟ اول track بالقناة هذا، يعني خوش سوالف نسوي ان شاء الله. ان شاء الله. وهذا كان ويا ساكن بالمدرسة؟ ايه. شو المدرسة؟ يعني بصراوي ولا؟ مدرسه مبدعين والله. هذا يتحرك. انا اسمع، لا دزها هو حافظ track. ما anyways. تحرك. يتحرك. Okay. مو Kanye West طيب. خلي ينزل الدرمز. على ال intro. ايه، intro طويل هذا ال intro. ايدي على قلب. Okay. Switch صار. اسم ال track وادي السلام. طبعا ما سوينا هاي السوالف ياهم مستر، هو كله هو music production كله هو. حلو الحكي. عاشت ايدك. وانا بسوق الزمن بعت عمري كله حتى حصل من التاجر شي يسمونه من طلع بايع لي وهم، وانا مصدق ضحك علي من الامان. فات الوقت وقدامي قبري ولا مغسل حضر لي تشفن. قلت له جا وين الامل؟ اذا ماكو واحد يعرف مدى قيمتك طبيعي راح تحس بنقص. الوحدة ما تشتري الشخص لو ما احبابه اللي يبيعون برخص. انت تطلع من تابوتك، انت تفلش هذا القفص. استغربت ما لقيت احد، سألت روحي ويا جرة النفس شنو المشكلة اللي بيه؟ ليش جاني هذا الرفض؟ مديت ايدي على قلبي، هل انا عايش؟ اتاكد من النبض. طلعت من قبري مرعوب، وقفت ورا ما تعبت من الركض. لا حد يتركني وبوحدي اباوع لقبري واصيح واقول لهم سمعوني يا ناس، هل انا موجود؟ هل تسمعون صوتي؟ جبار. موجود، هو الموجود. كلش حلو الولد، storytelling على drill some notes. هذا intro يعني بس قاعد. Wow. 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 يعني كلش حلو، كلش كلش حلو. هسه بالاخير يطلع. طلعت من قبري مرعوب، وقفت ورا ما تعبت من الركض. لا حد يتركني وبوحدي اباوع لقبري قبل تونست هاي الكتابة والشعر bro والسوالف. شوف. تونست. واصيح واقول لهم سمعوني يا ناس، هل انا موجود؟ هل تسمعون صوتي؟ هل واحد منكم جاي يشتاق لي لو يحاول يزور قبري من بعد موتي؟ بسهولة نسيتوني، ولو ما كان واحد يذكرني اصلا، بس بهالسهولة عفتوني، خلصت المصلحة وتركتوني. هنا انا الشيطان بدح وجه ضلال شبيه صدم هاي العقل وخلي شباش، بس ما اريد يصير قديم يا ما غير طح فيها ما انتبه ورا ما خلاص يريد. قلت له هسه شو تريد؟ قالت لك الدنيا. قلت لها ما ترى نص بنص مطرح، ماكو واحد عنده القدرة. سحر عني شوية بهاي الفترة، فرق سنين زهقت وما حد بيهم يعرف. والله ما احب بالبترولك، والله من نصر بالعشرة، والله من انفرد بك ولا كلها ماشي على العزرة. طول حياتي وانا ميت من الخوف، صرت اشوف ايامي كلها نفس الحلقة، نفس اللحظة على فراش الموت. كافي نوم خويا كافي كذب، كم مرة عشرت وندمت، كم مرة حطيت ايدك بيدي واحد استغلك وصرت عنده امس، ولا كم مرة خلي المتشعدي عايش بده ارتك من علم الله. لا تشتكي على الموت كنا. يا الهي. Bro. حكيت ويا ما يرضى يطلع من الغرفة. Bounce nigga. Bounce. اي ادري يعني هسه انا ابتليت، بس انا ابتليت صرت وياه، يعني ما مفتهم، ما يعني انا ايش بيدي عليه؟ يعني ايش بيدي عليه؟ شو اسوي له؟ والقرآن شني؟ خلف وناسي؟ لا. استغفر الله الكعب. مونولوج كان، مونولوج. ليش عن احد؟ ليش عن نفسه؟ وين هذا الكبير؟ ويختلف الفيديو ترى، في فكره. لا، هو ال producer bro. هو سوى مال قبل شوي سمع. ايه، مال دوي. نفس ال producer مال دو يا ولد. ما احترمتك، طلعناك. حسين اصفق لك يا ولد، ايش قد عمرك بيك؟ 19، 20، 21، شقاقي. نفس الصف وياك، بس نفس اكو الوقت. اي سنة حكي؟ يجي نفس العمر. يعني كلش حلو. اكو future، اكو بس, potential. بس اكو نقطة بالجيل الجديد اللي هو ينسى يركب ال beat بمقاطع معينة، بس كشي بداية شعر شعبي وهاي انا ان بايل حيل حاب حيل حاب. بس يعني استاذ بدبد، انا اختلف وياك من ناحية flows. انا حيل حاب الكلمات، بس ركوب الكلمات. هو ال flow انا بس هاي النقطة يعني شايف؟ بالعكس. حسيت اكو فلتة وبعدين يرجع قوي، اكو فلتات ويرجع يعني بقوة اكو حيل. rhythm احلى، بس هو طاب بشي ب flowات غريبة وحتى هو طاب ب flow. سمعت من طبن هاي ال hi-hats ما ادري. يعني شايف، بس انا ما جاي اقارنك. part بالنص صار شويه. بالضبط. بدون beat، بدون. انا اصلا ما حاب. او انه في drops من هذا يصير جاي عادل على ال beat، جاي عادل. اي لو Even the cadence, the things, everything changed. old school اي type، بس المهم انه تدرل وتسوي بيه storytelling وسوالف. حلو. يعني لا، انا هاي ما عجبتني. لا لا. لا، لا. شيء جديد انا كلش شيء جديد، او مو شيء جديد، هو علينا. مو جديد، مو جديد، إي، بس علينا. حلو حلو طالع. كلش حلو. هذا اللي انا طبعا لاعب ال drill ولاعب ال storytelling، بس الولد حلو غير الصدق، يعني وصل لي وصل لي كلش وصل لي. إيه، سلاكي. أنا بالنسبة لي الولد حلو الناس وما حلو الناس معينه، يعني بالاخير 100%، 100%. بالاخير يعني تفهم شلون؟ بالاخير بده يسوي شيء اكو ناس مختلف. ما تتحمل انه تسمع واحد يزحف، تفهم شلون؟ على مود يوصل رسالة احنا ترى كذا. لان بس حد سامعين ما ال music صح. اذننا شبعانه من ال music، فاهمين هو وين رايح، شلون سبارك بكالمه. صح. فاهمين احنا سبارك وين رايح، إيه، شلون؟ true. فيعني عادي عادي. حلو. بس الولد يعني شقاق. ذباح. إيه. انت سمعت؟ ذباح يعني ذباح. برافو برافو، بداية جيدة يعني. مو؟ بداية جيدة. خصوصا إنه هذا intro، هذا intro، okay. إيه، سلاكي. شبعانه ما تسمع شقاقي. شكل. سلاكي طبعا كانوا وياه بالمدرسة وكذا، يعني اصدقاء. يعني انا شفت الفيزات مالته قبل. واحد يفتح روح عندنا هنا، راح اغير صوتي واحكي، okay؟ قلهم اللي جا من ذاك الفيديو واللي ما اجى يرجع يشوف الفيديو، يلا يجي. لا لا. يا ولد. اخرنا من ال light، عيني قاعد هنا انا. يلا راح اصير واحد. الشباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اليوم جايين وياكم ب reaction جديد يا ولد، وتكمل الألبوم مال ولد بحر، بحر من البصرة طبعا، واحنا نحب البصرة وندعم شباب البصرة وطاقات البصرة، وتحياتي للبصرة. هل راس البصرة. راس البصرة. هل راس راس البصرة. البصرة عمي. يلا يلا يلا، عاش ايدك عمي بدوي. عمي، ال track الثاني مال الولد بحر اسمه head شنو؟ Headroom. Headroom. بس اعتقد كاتبها غلط، لو هو يجوز كاتب بعد من انت انه بعد مبدعين Headroom. باللغه. Headroom. Headroom يعني يجوز word play مساحة يعني؟ الراس مو؟ او ال headroom مال ال frame، ماكو headroom. Headroom مال frame. اي word play نستخدمها. okay، نسمع هم produced هو، اعتقد كل شيء هو، اعتقد ال EP. قلب على قلب. هو مشتغله producing، mix، mastering وهاي السوالف. نطب راح نسمع. على الراح. شقاقي. بحر. يا علي يا علي. Headroom. البصرة شو السالفة؟ شنو؟ لانه old school. تحس حصان طايف بالفرع عباس ابو غانم. ادفع بايامي نفس كل يوم احس نفسي طبق ليلي على الصبح الصبر باكر لو نمسي نفس جرت النفس كل يوم افتح واغمض وبرمشي نفس كل مرة اتغير واندم واضحك وابكي نفس النوم ونفس القعدة نفس اليوم ناكل اي شي انا قلب بالنقال احس كل الناس نفسي بعدني وحدي بالغرفة نفس احساسي بالغربة نفسها رغبتي للموت صبح كل شي نفس كل شي الجدر على الطباخ ملابسي بالنشافة يلشمني الحاضر وانا من الماضي اريد اتعافى زيد الوقت يزيد المرض ايش ما احاول اسعافي صار اللي يهيج المرض سؤالي اللي انت اتشافى قلت من اكبر. ادرس غرفتي بلا احتاجه، افكار تارسه راسي، الادوية تارسه الثلاجه. عندنا فصل الربيع والورق يتساقط كالعاده، الورق ترس الشارع وشعري ترس السجاده. Nice skin، nice skin، nice skin. بس تدري شنو؟ هنا أنا كلش حفص الولد. لا لا، مو حيل حفص. انا اريد اقدم شعر، انا اريد اقدم شعر. عيد عيد. انا حسيت سباق. عيد، listen، حفص. امان الله يفلوس. حفص بحيث الى درجه لو ما خل يا reaction مال اقدم شعر واللبس نفس لا ما ادري. ولا- بس ما راح اقول حفص. تدري شنو؟ يعني لو ما صورته الولد كان قلت حفص. اكو theory صغيره يا ولد. الولد هسه بدايته. نفس انت ببدايتك، نفس جوني ببدايتك. لازم تسمع اللون اكثر من مره. تسمع له، okay، راح يصير عندك الموضوع اي طبيعي. قوي، انا ما عندي مشكله، بس هنا. لا لا، مو ال lyrics، ما جاي احكي عن ال lyrics، بس الاداء وهذا ال style. ايه style. ك new wave هيك. رسالتي الى شوي تصير رسالتي الى صاحبي، كلش حلو تسويه، بس لا تمشي فد شيء على انه ما حدا راح يركز، لانه اكو عالم تركز. فهاي الفعاليه منا لحد ما تصير رابر لك اسمك ومكانك بالسوق، خليك دائما هذا اخر track راح تشتغله ولا تخبز شيء. كلش حلو مسويه كانت بدايه جديد، بس اكو هاي اللي يلا مشي ما حد راح ينتبه، اكو هواي اشياء حلوه. لا، اكو هواي اشياء حلوه، من نسوي شيء ما حلو راح يتركز عليه، يصير focus اكثر. يعني بس. ركز وخذ اراء ناس، صح. انا هذا اللي اعتقده، اي هو مو جاي يسخت، بس هو وحده. ايه بالضبط، هو انا جاي اقول له عاذرك لان وحدك. هو وحده. بس هذا الشيء له. عمل كامل يعني طالع من دمار. انت بالبصره يمك سلاكي وتعرفه، يمك كلاوتشي، يمك الولد كيفي، يمك بدوي، يمك بغداد. عاص، التراس موجود كله هناك. الولد. خالد. بغداد. على هذا راسنا. راس البصره، انت يعني بالجديد راح تجي وانت ولا ما تجي تدري. ببغداد ما حتحس بفرق، موجود بوكسي، موجود سي جي. راح نعوف وعلى التراس إيه. هاي الغرفه ببغداد بس هي بصراوي. خلاص السالفه. وتجون وراي. هو اكو نقطه بعد كلش مهمه. تستكمل؟ لا لا، بس لا راح كلش. نطلع، شو تسوي وراي؟ ركز لي على الكفرات وال artwork، okay، لان هاي السوالف تضمن العمل اللي مسويه انت مهما كان قوي، okay، راح تتاذى نفس ابي يوسف. حتى انا صراحه حسيته يعني وصف like some real rap. بالضبط، مطي غير فيه. إيه. شو اسمه. اي بدل. طابق بشعر، طابق بلاغه وكذا، سوالفه طالع لك بالكيد بالتنومه عابر الولد يم جريدلاند. صدق يوم قلت لا، بالجزيره. يا ولد يا ولد، بس كمل. قبل لا نكمل. يعني بدون excuses، لان كلنا بدينا هيك. ايه طبعا. كلنا بدينا هيك، كلنا بدينا من والولد جايب كل شيء هو. صح. اي، واحده واحده. اعطيك الاسوء. ايه. مو الاسوء انه انت تبني كل شيء، الماده من اتاحت لك انه انت تبني كل شيء، تمام؟ هاي افضليه لك. تفهم شلون؟ صح. بس من انه انت اصلا ما عندك هاي الافضليه، ما عندك انه انت تبني كل شيء، هاي الاسوء. فبدون excuses، لان اكو ناس مثلي جاي تسوي همين تبني كل شيء. بليكس. بليكس كاش. هواي هواي ولد. إيه. تمام، جاي يسوون شيء قوي. انا هذا قصدي بالموضوع. يعني Very نافس. good point. والقناة نافس نقطة صاحبي، جيدة. نافس، شوف الساحه شنو بيها واطلع تناطح. بعيد عن انه الولد بس شغل لطيف. كلش لطيف. هو لطيف، هاي نصائح ترى لطيف. والله. نصيحة. كمل، نصائح كمل، لك كانت كمل. مو تهديد. ال beat دباح. ثم شكل الصاير ثم يركب طاير. الدنيا وكلتني المرة، تعودت على نفس الطعام، ما شفت رحمة بالدنيا من طلعت من دار الرحم. عايش طول عمري بأوهام وما فالح بس إني اتخيل، حاولت اندمج ويا الواقع فلقيت روحي اتقيل. وسواس القهري ماخذ محل وسواس يعرف يرسم الشيطان. الصورة. فترتي الدنيا صارت على قبل بالاربع حيطان. صح الدنيا حلوة بس الدكتور مانعني من حالي، من اغيب على الانظار ما حد يفقد مكاني الخالي. فرحت سألت عيني لقيت الدمع منها تبدل، اذا ما اقدر انام شنو فايدة المخدة؟ ليش همومي مو بالتدريج مثل ما شعري ادرج؟ ليش بيني وبين نفسي ما ابتسم بس لما افرج؟ قلبي يسأل عقلي شبيني، عقلي جاوب قلبي شبيدي. يا دكتور بلكن تشفيني، او يا شيخ بلكن تدعيلي. صدق هذا مو كل همي، كل الحكيته عادي، ما اريد اتزوج وانقل امراض نفسية لاولادي. على راسي، على راسي، خوش موضوع. lyrics ذباح، lyrics. صدق يعني صورة صورة. صبرك. تشيع، عيوني تبكي، دماغي تصيح. كل مرة تجيني الفرصة ونفس كل مرة أضيع. راحت البال، راحت فصفقت ايدي براحة ايدي، من الحسرة سنوني تعضيد، سنين ادور على عضيدي. شخصيتي الكذبية مسيطرة، كل ما لها تتطور، شخصيتي الصدقية تتهور. تريد تطلع بعيد يتحمل، صعب تتعامل وياي، واذا تريد تتصور اصعب من انه تشيل نملة من القاع بدون ما تخليها تتعور. صراحة بيد الحكومة انا على ابو العازة، ولك يا مصمت رسل طاف عظيم الحب، طرف الكاسة يتعدى موكب السياسي، بس فخفخة وعيارة. نظرت للفقرة ما تتعدى ترجمة السيارة، وإذا تسمعني وضايج دوران لك الضايع، لو نفسك من الحبل وشيل سروالك الطايح، طفي قلوبات بيتك، روح اسقي بالحديقة، أهم شي تلهي روحك حتى تتغاضى الحقيقة. رسالة إلى رسالة الى غابة يابا، غابة غابة ابو. اي ماكش يعني رسالة رسالة. والله حلو. تلاحظ بوكسي. والله حلو. lyrics like سماوات ترجع على الارض يعني. صح. شقاقي lyrics شقاقي. Lyrics كلش شقاق. A little bit of smoothness with the like the With the beat. God damn what you talking about. لازم بهارات. Flow flow. Smoothness. Flow flow. صار ال flow حلو، ما في شيء، بس يعني ايش جزئيات. يعني ما تهز راسك من تسمع، تصفن. اي okay. فاهمني؟ دباح الولد production. Track old يعني. اي you have to listen. You have to listen، تمام. اي صح. بس انا هي هاي فقرة انه هذا ال track skip، يعني حرفيا مش ما يكون حاط بيه lyrics، بس هو رايح المنطقة. ما ينعاد ما ينعاد. انا ما ركزت كان جاي امسح القاع، بس ما احس ينعاد. يا بس حلو حلو. اخذت لي اربع خمس بارات قويات. اي. اوه كلام. لازم أقول كلمة يا ولد. Okay. حبيت ال track. انا ما ابتسم الا فرش سنوني، يعني صورة قد بسيطه، بس ما حد قايله، وانا ما سامع حد قايله، لا عربي لا إنجليزي. قال بسيطة، نظرت عن بسيطة. الفقرة ما تتجاوز جامة السيارة. اطار جامة السيارة، صحيح، like some nice shit. كلش قوي. اي صح. شقاقي. انا أنا مالتي يعني حاليا اقوى شيء بالكتابه انه بصراحه البيتات. اذا ما طابة قوية يعني، شايف؟ Okay. يلا ال track الثاني. ال track الثاني، انا بالنسبه لي ذاك ال track حبيته. جهه التراكات الثيم الطابيه كلش حلو. الثاني اكثر من الاول يعني. Yeah true. انت ليش ما طالع استاذ؟ يعني عنده كلام. صار لي ساعه هو بس واكل ساعه وما ليش طالع. قلت له شلون دوني بالبدايه؟ عنده لون انا عادي اضحي بروحي بس. جاي يسوي شيء جديد فلازم سمع هواي الله. وين التضحية بس؟ شوفني. نصب علي هذا الشيء. عمي ال track الثاني ما اندم، بحر هم نفس الشيء. لا تندم حبيبي. Mastered by حفص. لا، هذاك كل شيء هو مسوي، بس الماستر حفص. عشت ايدك حفص حبيبي. خلاص. ماستر يعني. خزي خزي مبين. طبعا shout out الحفص يا ولد، صاحبي حبك. راس البصرة والله قوي. طبعا. بطل حفص. ما عاد شي عمي، ما عاد شي، هو طلعوا مو زين. بوتن بوتن بعد. Shout out حفص. Shout out حفص. Shout out. إذا ما قد الفارس ليش صار سيارة؟ اليوم يزيد لو من نفسي أقدر أيام، وتروح تقلي ما أقدر أعيش بعد وياك، ترجع تقلي ما أقدر أعيش أنا بلياك. إذا ما قد الفارس ليش صار سيارة؟ اليوم يزيد لو من نفسي أقدر أيام، وتروح تقلي ما أقدر أعيش بعد وياك، ترجع تقلي ما أقدر أعيش أنا بلياك. على أصابع الندم نطفي العصبية بالتتر، وسط الضباب أحلامي مشينا الوقت، أغصاني بقصتي تفل خذانة الحياة اللي الناس بدل ما لقي بسطة مع عصابة ما حدا الخلايا دماغي كل المصايب حكي لحد ما حتى بنات أفكاري بتشن السياسة جلسة تكشف الوجاح، نحقن الدم وظلم ذي الأوجاع، غرقنا بشهوة الاستمتاع، طحنا فقدنا كل السيطرة على الإشباح، انهانت كرامتنا بالإخضاع، ما ردنا نسامح ردنا رد الصح، اشترينا المشوى دفعنا العواقب تبنى رجعنا دفنا المادة جو القاح، ندم فوق ندم، خطر بخطر، نركض نجازف خطر بخطر، حرب بحرب، ما حد بفرض نفر، خلايا دماغي تموت نفر فوق نفر، نفس الخطأ ونفس الزلة، هذا الكاس بنعيد كل سنة، أريد أن أفرح بالعيد وأتذكر أمي توفت بالعيد، تذكر لما رجعت وقلت لما فرحت ولما ضحت وصحت، لما حكت ما حد صيحت، ما لقيت أحد ولا فحل بيهم دفعك ولا شيء دفعك، لما تعثرت الكل ضحك الكل ذبحك، ولا لحقت تشرح لحد، ما حد نصحك، ولا منك كلهم بعت، أفكر بالحظ لو أفكر بالناس، أفكر بروحي لو أفكر بالناس، أفكر بعيني لو أفكر بالصحبان، أفكر باللي خلوا، أفكر بالصوت، أفكر بالتزوج والانتصرون عندي جهال، أفكر براحة البال وأفكر بالمال وأفكر بكل شيء، وأفكر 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 وأفكر. أنا من قد الفارس ليش صار صياد؟ اليوم يزيد لو من نفسي ولا ريان، وروح تقلي ما أقدر أعيش Verse 1 على العالم. يعني اقوى. Verse 1 على العالم، كتب rhyme scheme، كتب lyrics. لا. يعني وال flows حلوه. syllables و rhymes، بس مو احلى track هذا بيه. مو احلى track، بس بالنسبة لي شلون هذا. كاتب ال lyrics يعني. ولد صماحي دليفري، طا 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 yeah. جاي اسمه موضوع تنازل يا ولد. انا يعني هسه بدا ال flow. بديت امد، بديت امد. ال flow هو مش إيه. flow واحد، إيه. اي، بدا يضرب بال flow. هو اكو شايف هذا ال flow ال repetitive؟ إيه، repetitive. لو هو repetitive okay. ما سوى. جاي يفتهم ايش جاي يسوي. حتى لو بس محاول بيه. تفهم شلون؟ بس لا. صح، أنا حسيت. انت جاي تحاول تنوع بال flowات، بس انت ماشي نفس بنفس ال flow. هذا same rhythm، صح والله صح. ماشي بنفس ال rhythm، صح. بس انه كدليفري، كاداء، ككتابه، ك syllables، الولد يكتب. يعني حاليا ابرز نقاطه هو الولد كلش كاتب. خوش. كاتب. كلش هو كاتب. كاتب قوي. هو كاتب قوي. اسمع حكي الولد، والله والله والله، يعني الولد جاي يطق سوالف هيك يعني كنز. مو شرط تسمعها، بس انه احنا لا، سالفة ال flow ما flow. لا. هاي سوالف. قوي، لا. صحيح. بس عشان شيل هنا جاي نسولف نشمرهم بالزباله، اسمع. كيفك؟ اسمع ناس، اسمع music. اسمع music صدق. رباع الولد أمان. نكمل نكمل. روحت كلي ما اقدر اعيش بعد وياك، رجعت كلي ما اقدر اعيش انا بلياك، قلت بعد ما واقف واقف. غير لك بالكورس. again again. تعال برجلك. رجعت كلي ما اقدر اعيش انا بلياك، قلت بعد ما عشت انا ضياع، فهمت هواي من الحياة ما عندها حتى حتى اللي يشوفني ما يقول لي صابك، حتى ما بين ضعفي للناس اللي فوق طلبتني طلابك. انت اللي ضربوا كل مرة احبابك، والوقت لحد هسه ما دس ماضه. ما تقدر تفهم باللي مرت بي كله بحياتي، وانت بعدك بوظ نابط. ما حد قدر يوصل لاعمق بحر، واللي يفكر كانه منتحر. المجتمع طافي لحد هسه ما صحة، والصحبان اغلبيتهم على المصلحه، يفتهمون عليك بايام الخير وشرب منك بايام القحط. صورتنا في الرقم ورا الشهوة ظل يدور عليها لحد ما فحط. ما اريد ان احكي لك على اللي عشته وعلى اللي شفته وعلى اللي عفته، واذا صرت واحد ما له حلم وما اريد يطلع من غرفته، واذا ذاق الطعام العوز والترف، الحمد لله بحر عن نبدا ما انحرف، يا ما غير انجرف البحر، حتى لو انجبر سألوا عنا بشنو منعرف. وانت مشاكلك متعلقه بيك، ما يفيدني كرانك ذاتك، ما حد جابرك ما تعوم ما تعيش قصتك وتتفادى احداثك، تتمنى ترجع مثل قبل تافه معروف باخبارك، اغلب الشاغل تفكيرك وروحك لا بجوا صروالك. ال verse الاول اقوى يعني. ال verse الاول اقوى بعيد. بس حلو. شنو قاعد بمؤتمر؟ ال bridge كان شقاي. توريس من رحنا شو اسمه نصور مال الشوب. الخايس شخصيا. الخايس شخصيا. طبعا مو انت الخايس شخصيا، بس توريس صديقنا الولد كلش خايس. صدق شقاقي. روح مال. شباب شباب. يا ولد، بس خلنا صديقي شقاقي، بس يعني عادي انه ترى هاي النقاط بدنا نحكي بيها عادي يعني. طبيعي. like his first drop وهيك شيء. كلنا على هذا الطريق. هو reaction غير reaction، رجعنا reaction. حاسب على ال reaction. ما جاي يحسب، بس احنا جاي. لا شيء ما شيء، لا ضربه. لا. لا ضربه، الولد خطيه. reaction ما قاعد يبرر. نزليك من اليد، نزليك. لا ضربه. شقت فانيلي، شقت فانيلي. عيني الولد، انا التزمك حبيبي، ان شاء الله الفن راح تطوق المجال. انا الولد ما لك علاقة بيهم، يحاربوك جيل جديد. ما عليك حبيبي، ما عليك بهذا بايقين بايسكلي. هو المسواك، حتى المسواك بباك. الله. لا هو بس على شيء، الولد عراقي يعني جاي يحكي مواضيع عراقيه. كل شيء. انت تموت على هاي السوالف. اموت انا، اخرب على انت جوك هذا القلم. شباب، خلينا نسوي مالتنا. انا هذا جاي اقوله صار سنين. ما تسوي لنا واحد لعد. هو جاي يسويها. يلا يا ليش العالم مو مالك؟ رجعت كلي ما اقدر اعيش انا بلياك، قلت بعد ما عشت انا الحياة، فهمت هواي من الحياة. بس شنو؟ توريس هذا اول هذا. لا لا يا ولد، ولد بعد الشباب. هذا شاطر كله هو، كله هو. شغله يا ولد صدق، بوز الثيمه اللي مختارها ال EP شقاقيه، هاي ال visualizer. صح. حلوة كلش. كلش. هو مو شرط كنا حلوين. اختلف. مو شرط كنا حلوين بال scene. جاي تسمع ابراهيم بايش. والله اختلف. هاي اللي نختلف احنا راينا كناس visualize وعندنا رؤية وعندنا اشياء. مو عادي عادي صديقي. إيه، هذا مقاول، هذا مقاولات وما يعرف يريد يفتح يعني الولد يريد يسولف، يريد يسولف الولد. ما سمعه غير الراب رؤية لا تسمع. ذا بيبي يلعب النفس ترى. ترافيس سكوت يلعب النفس. اتفق. عادي عادي، اكو ناس. انا مو حلو، مو حلو، هسه قاعد اصير حلو رب. مو ابراهيم بايش، ذول جماعة ابراهيم بايش. صور حلو عادي عادي، صور حلو مو الا مخازي. يا ولد انا منو صور المخازي؟ مرقصتكم ابو طق. خوي. track حلو، شكرا. نروح لل track الثاني. لا لا، ما نعبر ال track الثاني. هم ذول بغازي. دخلنا ناخذنا نفس. منا واحد. غير track، غير track. يلا يلا، هاي الخاطر. ولا بابا ايدي عليه، انا على اول ابو تربي. ما تسمع. حمزة بن عباس اطق. كبير كبير كبير. مو بس. عيني عيني عيني، هذا جيبوا لي عمام. اهله وين هذا؟ اهله وين؟ سمعت انه مشاكل وهاي. انت شو تحكي؟ عمي ال track الثاني اسمه متعافي، هاي تعافى الولد وكمل لي فيه. عافى هنا. ايه. نسمع العافية. تعافى الولد. الحمد لله على السلامة. يلا يلا. نعيمة نعيمة صديقي. بس بعده. زين انت متعافي من ال trauma، تعافيت على الراب ولا شنو؟ Written، music production، mix، master by بحر. على راسي بحر عمي. متعافي بحر، نسمع. طبعا جاي نظف الاجواء بحر. حلو، acoustic شقاقي. جنرال رابع، sub general رابع. بس طلنا مجال. احبك. ابتسم ابتسم. إيه. ابتسم من لاحظ. تعافى. تعافى. كلها تتعافى بس هذا اللي ببالي. هذا ال voice حلو. شنو ال post؟ هو كله نفس الحمد لله الشيء. عرفني بقيمة المادة قبل لا يرزقني المادة، الحمد لله رزقني المادة حتى أتصدق عن الوالدة، الحمد لله بحر أمه توفت وهو بعد صغير، لو هسه متوفي يما ما حد راح يعرف شي يصير بحالته، وإذا أفكر بيها ما كي سبب ما يرتاح بالي، فراشي يغطيني سطح فوقي ولقمة بالي، نركض ورا المستقبل حاول بينا نتناسى الماضي، ضايعين بالزمن ما حاسبين حساب نعمة الوقت الحالي، كل ما أقعد من النوم أشكر ربي نطاني فرصة زود على رصيد عمري مرة حنت علي وحرصه ألهمني حتى أشكره طاني وقت حتى أكتب، بينما غيري بالشارع طالع يدور له قرصة، إذا ردت تتخلد بعقول الناس لازم تصير فكرة، شخص اللي لما نجيب طاريه بالخير نذكره بكل فرح، يزرع له بذرة حسنة يوكل بيها الفقرة، يمضي من خير على الوادم سرا من روحه يحتكر، الحمد لله على قد تراب القاع وعلى قد نجمات السماء، على قد قطرات المطر ورمشات عيوني اللي ما انعمت، الحمد لله على قد دقات القلب وبعدد ما حاولت اساعد، بتغاضى واقدر الناس والناس ما قدرت، عارفين ان نقدر لو رحنا ندور على ما نقدر، نسينا تقديرنا ذاتنا رحنا ندور على ما يقدرنا، كل ما مسنا خير نعوفه، كل ما مسنا شر نمر، ربنا موجود دوم ويانا نسينا تاني الناس تمرنا، ندعي ياخذنا برحمته العدل ما نقدر له هواي تسترنا، ما رحنا في حق علينا شقد ما نشكر ونستغفر لسنين على مد بصرنا، الحمد لله على كل حال ايش ما صرنا، كرمشة عين وجرة نفس لو نسخر كل عمرنا، ربي وغيظ الشيطان ايش ما تزيد الشدة، وابقى اشكر على المصيبة وش ما طول المدة، صح عند اخطاء. مو تحس ال flow quantize هيك يعني like it's skip؟ ذكرني تدري بيمن؟ دي كي. ولا skip. دي السوري. like هو مكانه. Real bad يعني. بس مو بطريقة صحيحه ولا بطريقة بس حلوة. real bad صح. يعني. بركب بركب، ارجع اقول لك. يعني باع شايف اللي هو بارها الطولة يريد يحشك. يعني مو هشك، انا اشوفها هاي هنا. هو متقصده. اي متقصده. بس ما طلع. شنو؟ هو متقصدها. حلو. بس انه هي طلعت. متقصدها، هو متقصدها بس ما صايرة بطريقة صحيحه. ما صايرة بطريقة صحيحه، هي هاي الفكرة. اي okay. هذا ال jungle. تدري دا يذكرني بيمن؟ مو هسه دا اقول لك اكو واحد اسمه ديكي سوري، هو كان مو ذاك، مو متقصد، ذاك اصلا ما يعرف يمشي عليه. ذاك ليش تروح بعيد؟ هو مرتضى صاحبي. مرتضى او ديكي معروف يعني، تقدر تطب السمعة هسه. تمام؟ هو يعني bad للاذن هيك درجه. راب محكي. ال flow واحد bad ذكرني. جاي يسوي ال flow bad للاذن هيك درجه، انه ديكي طف ال beat وسمعني بس lyrics. اي. okay. مو يعني زين انت ممكن okay انه انا اسوي quantize حلو حلو على الاذن. تمام؟ بس قاعد عندي ثمان بارات على كندريك شايفه هو هي شو اسمه؟ قاعد عندي ثمان بارات على ال beat. ايه صح. تمام؟ I get you، I get you، صح. وكل ال flows. لا. بس I'm listening، فاهمني؟ نرجع I'm listening حيل. قوي، عبالك ال track. ما طلعني ابدا. مو انا وياه كيف يعني كوني I love lyrics، I love lyrics. I love lyrics، بس انت لو عندك هالقد lyrics اختار او مو اختار، وانا اللي مسوي ال beat، اسوي beat ابطا. يا ولد، مو هي هنا الفكره، انه هو فد يجي بار يحكي سريع وبده يرجع يبطل شنو السالفة؟ جاي يكسر. انا برايي صراحه، بكل صراحه، بحر تنازل. يعني انا من سمعت البداية للنهاية. acoustic، من سمعت acoustic على الامكانية الولد اللي شايلها بال melodic، تخيلت راح يسوي شيء بال melodic. مثلا. بالاخير. صح. بالرابع. بس هو يعني كلش كلش disappointed انه هو ما راح على هالمنطقه. هو سوى بس track melodic واحد مال هو هذا. بس هو بس هو بس هو. صح. حاليا اللي هو يعني من احلى الاشياء بالأخير. اللي هو الباقي كله spitting. هو رابر. رابر هو بالاخير صح. يعني لو انت اسم ال track تعافي، لو مسوي melodic هو صايرة حلوه. وهو acoustic. اكو كتابه حلوه. شقاقي. شوف. زين، شنو رايكم؟ ايه. انا مستعد انزل وياه ب track. وانا اتفق وياك. بالقهوة. كلش تمام. انا رابر. تمام، حلو، تمام، حلو. مو؟ حلو. rap rap، رايحين راب خام. حلو، هاي جاك دون، يعني جاك دون، يعني سجل يمك، هذا واحد. هذا واحد جاك. EP وكل شيء هو مسوي. عمي تسجيلكم يمي اثنيناتكم. كبير. طلع بغدادي. لك، طلع لك track. تسجيل. بلاش. تعال بغداد، مبيتك يمي، انا كليبك يمي. انا اطلع لك كليب كامل. توكع يسوي لك poster. عمي العدد هيجي اختي لك دي الله. كمل كمل كمل، لا تصير وياهم. كرم. صرنا الحمد لله على كل حال، ايش ما صرنا كرم شد حيل وجرد نفس لو نسخر كل عمرنا ربي وغيظ الشيطان، ايش ما تزيد الشيطان. وياك، ما دام وياك، دام على المصيبة وش ما طول المدة، صح انت اخطاء هواي تجاه نفسي قبل الناس، بس باب الاستغفار والتوبة مفتوح كل ما حدت حد. لا انساك كل خير على اللي رجعنا بالعافية وادعي دعوة المظلوم. إيه. دورتها. قضيها يحسب سنين، ضيع كل شي ديانا وانت صدق معاه. احاول اتوكل وافوض. أوي، أوي، أوي. ما بالجنة ولا خوف. اوي. حاليا مبهدل. واحد واحد ما هو واحد. ال tools اللي عنده. انا حاس فيها هاي مال واحدة ترى اعرف لها. واحد. بس هذا بس هو هنا لا هاي ال EP خوش قفله او بس عايد هاي بالاخير. راح يعيدها، راح يعيدها من بعد اكو verse hook او bridge. يلا روح. يلا يلا يلا. اذا ما عدته يلغي هذا ال reaction. ماكو reaction اذا ما ماكو عدت. reaction اذا ما عدته. ضروري انت يعني. وحظك بعد. يعني هو هذا صار ال catch. والمفروض من البداية هو هذا ال hook. اي. خوفا من جهنم كل ما حدد حد. على اللي انسى وقت كل خير، على اللي رجعنا بالعازة وادعي دعوة المظلوم زودتها ونتغازل. عراقي عراقي. قضيها يحسب سنين، ضيع كل شي وانت صدق معاه. احاول اتوكل وافوض امري لله وارضى واسلم، مو طمع بالجنة ولا خوفا من جهنم، مو طلب مادي على قد الدنيا ولا مصلحة وتنقضي. احاول ما افكر بنفسي عكس ما الغريزة تقتضي، احاول ما انزه نفسي عن اخطائي واشوف الطريق وين يودي، وما انكر الحق حتى لو كان ضده. احاول ما اخلص الحبر واخلط اوراقي ولا بالبطل الطاولة حتى ما نسأل بيوم الدين حجتي. كنت احاول احكي الحق بوجه الناس واغير وضع ببلاد بيها ما ينعاش، ما اريد اضر الناس بافكاري. صار عندي فايض ما علي بحد، حالي حال النمل امشي بصف الحايط. احاول ارضي ربي نحط راسي على التربه، لما طز بالناس خلي ترضى وما ترضى نفس الظروف قدام هاي الدنيا بصلاتي انا والغربه. احاول اتقرب منه رغم الناس منه هربت. انا المسؤول عن اخطائي وذنوبي وعرفوني، مو مثلكم متشبث بالحياة بايديا وسنوني. هاي الحقيقة وكلكم تحجولي وتشكولي ولا تلوموني، بنحكي الواقع ما اريد لا مديح لا ذم فكوني. ما حد وقف وياي لما تيهت الخريطة، ما حد وقف وياي من ندعي ربي يموتني بأي طريقة. ناس ترضك اغلب هاي الناس مريضة، ما حد يطيقك، ناس عبادة الطاغوت يشوفونها فريضة. pause pause على السريع، pause على السريع. صديقي سويت شيء حلو، تمام؟ جلب بيه. مو كل track ك حلو مبدئيا، تمام؟ فهو انا لقيت شيء واحد حلو. يدعي لي اياه اهل البصره. الكرام. بالنص ما ولا عادي، هو بالنص ما عادي وبالاخير ما عادي وبالبدايه ما حطه. يدعي لي اياه. هسه لو ماكو بالبداية بالاخير بس يعني ما تستاهل هاي الشباب كلها قاعدة ما تستاهل. يعني لازم انا اتفق ويا بغدادي، لازم يكون فد highlight بال track انه فد شيء يرجعني 100%. شوف والله يجيب شيء رجعك بالاخير. بس ما لا لا لا، خلاص هذا. والله لا طاف ولا ما. تخيل هسه. على اللي انسى. اهل البصرة شلون تعرفه من البصرة؟ التراس. شريم. شريم. عجبك. شريم. شريم شقاقي شقاقي صديقي. دباح دباح. يعني رغم كل اللي حكيناه بس ال hook ال hook شقاقي. استمر استمر قل له استمر، قل له خليه يستمر. على المايك تعوفه. شنو هاي حركة ها صديقي؟ ولا صديقي جاي اطلع بالتصوير، لا صديقي لا أعرف. تقدر تطلع بالتصوير. اي صوره تشوفوني هيك السلام عليكم شباب. ما اعرف دير وجهه ما. صديقي ترى هو والله ذباح. صديقي، ذباح ذباح. يو. على الضعيف ابدا يحسب ضيع كل شيء. عامل عندك تبي ننسى السلام. حلوة بحر، حلوة بحر، حلوة بحر، حلوة والله حلوة. بالكيف بحر بالكيف. ميرسي لله الشعب اللبناني. هذا ويا خطه ثانية الاستاذ بحر يعبرني فينا ندخل هني. فينا فينا ندخل هني. اذا ال track شقاقي يا ولد ما- ال hook يعني. طرش الديوانيه. يعني طلعنا هذا كلش عجبني. كلش عجبني. القبلة عندي انا ال least favorite، الاول favorite، هذا اثنين، ثلاثة الثاني، ولا هذا بال melodic يعني ثالث واحد بالنسبة لي. ك EP كامل كليتين 6 من 10. ك EP انا اعطيه 7 حلو. شنو طلع يحكي؟ 7. ها هي. سجاد سجاد وكيسي. إيه هذا الحكيم. شلون عرفنا الزبدة؟ اكو غير الرجال حكوكم ركضوا ورا العالم. يا ولد تعال. مع نهاية الحلقة ونهاية الموسم. لا لا ليش ونقوم الآن. الله اكبر. ليش نهاية الحلقة؟ ليش انت كيفك؟ شنو مبات عمي؟ جاي تعاركون يعني. قطعه تقول يعني. عايفين الولد وجاي تعاركون. عمي مع السلامة. تابعني على الانستا بشرفك. وقف نسمع اراء اللي لا شيء كلش شقاقي ولا جديد خالص. EP شقاقي. بس ولد شقاقي. bounce. استعجل شوي. تركي، تركي. الولد واقف بال final خطيه ما تبرد. نوبل شنو رايك؟ شقاقي ب potential عظيم الولد، يعني اعتبرها محاولة فاشلة بس محاولة بالاخير. حلو حلو. محاولة. mid بالنسبة صديقي EP. بالنسبة انه انت ايه سولف سولف. وهاي اول شو اسمه اول تجربه لك mid. وسولو. يعني انت مسوي شيء. bro انت سولو ومسوي شيء. صديقي هاي مال سولو مو عذر، هاي مال سولو مو عذر، ما لا عليك لا هاي مال حلو سولو. حلو. هسه انا مو اسوي فيديوهات سولو ما يهم. هاي ولد سولو. سولو. لا لا bro. هاي كنت أستاذ، هاي كنت انت أستاذ. ال potential هاي كنت نفسك أستاذ. فاهم؟ انا اعطيك تقييم اعلى من الباقيين لان ندري بيك سولو. هسه هذا ليش اقول الفيديو بس مو عذر مو عذر، اكو ناس سولو. بس هذا عنده budget وعنده team، انت ما عندك، يعني. انا احسبها هاي. تعرف واجد. هسه انت عندك budget team. هي هنا الفكرة. لا لا. فهو مسوي شيء بوحده. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. هو جاي You have to respect that bro. هو جاي يقول لك من ناحية respect okay respect، بس هو مو عذر. مو مو عذر. عذر. لا مو عذر مو عذر مو مو عذر عذر انه طلع لي اي صح. مو عذر صح. مو عذر. بس زين يعني صديقي من الاخير اللي بالله اذا بنفس المستوى ما حد راح يسمعك بعد. إيه، صح. بس انا احس لا، انا احس وراه. وخاصة اذا يعني البيئة مالتك تلطفها يعني collabs ويا فنانين producer. عندك feature. سولو عندك هواي خلي producer. ببالك سبارك سولو، كاش سولو، اي سولو. هواي سولو هواي سولو. يعني ذولا جاي يطلعون حاطين- music شقاقين. صح. بلوك. شباب خلينا نصلي على محمد okay؟ اللهم صل على سيدنا اللهم صل على okay شنو عشان ما اعطيك تقييم يا رب الحلو. okay. هذا باكر بايسكل يا ولد. انا احب الناس اللي عقلي مثلك يعني. ايه والله احب هاي الناس تكتب حلو ما عليه يعني. 9 على 10. انا احب دوني. 9 على 10. انا احب تركي 9 على انا 10. 7 7 7. عمي يقول حلقة جيدة ونشوفكم بالحلقة الجاية. ابو زياد قاز كان وياكم ويا الشباب الطيبة دوني سي جي بد بد بغدادي سلاكي تركي بلوتو. نص السين من الاخير. يعني هو السين. إيه، شو تريد بعد؟ شو تريد بعد؟ مين نجيب لك محافظات جبنا لك. شو تريد؟ شكرا نشكر. يا ابا ليش حسستوا؟ احنا مو محافظة؟ قلت لي معنا والله مشكلة هاي. والله طحت. ما سوينا reaction.